السلام عليكم. دائما فريق دراجة نارية، فريق رياض رايدر جروب. اليوم رانا اليوم الرابع من رحلة دورية نحو الغرب 2023. حاليا متواجدين ما بين الحدود ما بين دولة المغرب والدولة الشقيقة المجاورة دولة المغرب، دولة، bon، رانا، استغفر الله، رانا متواجدين حاليا في الحدود، أقصى الحدود المغربية الجزائرية، ما بين دولة الجزائر ودولة المغرب الشقيقة. كما راكم تشوفوا هنا، المكان اللي واقف عليه هنا هو تبع الدولة الجزائرية، وكاين هذا الواد كما تشوفوا يفصل ما بين الدولتين. هذا الواد هنا كما تشوفوا رايح هكا وفارغ، ولهيك هذيك الدولة المغربية. هذوك خوتنا المغاربة كما راكم تشوفوا هاهم كاين العلامات تاعهم، وهما ثاني هم السياح ثاني فرحانين وجايين باش يشوفوا الحدود المغربية الجزائريه، وحنا نشوفوا الحدود الجزائرية المغربيه، وراهم دايرين غنا والله اعلم كاع من. المهم الله يحنن القلوب والله يفتح الحدود. هاهم يشطحوا كما تشوفوا، هاهم زاهيين ها. المهم كيما راكم تشوفوا ورانا والفريق الدراجة النارية انا ورانا هنا، انا ورانا ها. انا سجلتك، ها انا سجلتك 50. طبع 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 نمحي طبع نمحي. خاوتي كاينه حاجة على بالي بلي impossible يجيبني وحده من هي سمحوا لي. فاقوا فاقوا، ايه خلاص قضي الامر. oui انا نتاعي كنت نجيبوه خاص نشوف. راكم كلش. السلام عليكم. دائما فريق دراجة نارية، فريق رياض رايدر جروب، حاليا متواجدين في بلدية مغنية، ولاية تلمسان. رانا راكنين الدراجات، الفريق راهم داخل المقهى. كان عندنا موعد مع اخونا ناصر، مع الاخ تاع اخونا ناصر تاع فوكا، خوه يسكن هنا، جا استقبلنا، بارك الله فيك، جاب لنا هذه القعدة الزينه. ها كنتم تشوفوا الفريق وعائلة قارة قادة سيدي. قايد. قايد قايد، عائلة قايد. خويا كبير. وين؟ خويا صغير عليا. إيه؟ هو راح نعطي له الوسام تاع الرياض. وين؟ voilà، ها هو. وين؟ ها هو راه. لا لا، اقلب اقلب. ال groupe، ها هو راه. صح، هاي شكرا، صح صحيت. اكد لي على هذا. bien sûr، bien sûr، bien sûr. هذا. شكرا. voilà. يعطيك الصحة على حسن الاستقبال، استقبلت الفريق مليح، ربي يحفظك. هذا ثاني، هذا خونا الثاني، كيفاش هذا هو. هيا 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 هيا، راك في اليوتيوب. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم على حسن الاستقبال واستقبلت الفريق كما نقولوا احنا، بارك الله فيك. مرحبا بكم. صح. مرحبا بكم، ربي يجازيكم كل خير ان شاء الله. لاق بك الفريق، ما لاقش بك؟ عطينا كلمة على الفريق، لاق ولا ما لاقش؟ ان شاء الله ربي نتمنى لكم مستقبل زاهر، فهمت كيفاش؟ النشاط اللي راكم تديروا فيه نشاط مرمو، فهمت كيفاش؟ ونتمنى لكم ان شاء الله ربي النجاحات في المستقبل ان شاء الله. بحول الله، الله يحفظك، بارك الله، شكرا شكرا. ها وين الفريق كما راك تشوفوا، اهو نشربوا حاجة باردة ان شاء الله ونديماري ونروحوا نشوفوا السوق، نشريو شوية les épices لانه تلمسان معروفة بالتوابل، ونوصلوا المسير الى ولاية تلمسان اين راهم يستناو فينا ثم الجماعه. هذه هي، هذا هو. ها السلام عليكم. دائما فريق رياض رايدر، حاليا متواجدين في وسط مدينة مغنيه، ولاية تلمسان. الجماعة هنا الفريق دخل باش نشرو التوابل او باللغة الفرنسية les épices كما كتبوا، بسم الله ما شاء الله. هذا واحد محل واحد منهم هذا. قال له انت من الموحدين القائدين. اعطاها زدنا حاجه. شحال؟ 40. عطيني تاع 70 هذيك. والله لا كاع. اعطيني هذيك الشومبوله. هذا لي spécial، صح، زيد وحده تاع 70. هذيك. هادو منا يكون عندي. من علي هو الفجر هذاك. c'est bon، دير معاك. صوتيني صوتيني. صوتك هذاك تاع السكرة، هذاك تاع الفرامج هذاك. تاعك، ايه، الابيض، البيت الابيض. البيت الابيض. المطعم الابيض. المطعم الابيض، وهذا ها هذا. هذا هو يقول لنا. les épices مغنيه. كيف قلت محمد ورانا؟ رانا عند اخينا les épices مغنيه، الله يبارك. ورا اخينا هذا ورا. خونا من يعطينا كريمه. ما حبش يعطينا كريمه. هذا راه محشم. ورا هذا ورا. راه محشم ولا ملي، هيا روحوا لهنا. روح ندخل ندخل محمد، ندخل. وراه وراه او هرب هرب هرب، كيف قول جاي. يخدم على روحه. هيا قبضتك الكاميرا، ارواح. ارواح يا خويا يا حبيبي، ورا محمد، ورا مولا ورا مولا، اش قال لك محمد؟ اخونا منا وراه متهلي فينا. وراه متهلي فيكم. بارك الله فيك، ربي يحفظك خويا. بكم على الراس والعين. الله يسلمك. راك متهلي. سقسي الجماعه، ها هما دور، سقسيهم واش على. اسمع. ورانا بصح حنا ورانا. اسم الحانوت واسم البلاصه. ورانا. انا وتشكا. باش يشوفوك يشوفوك. تاع مغني، شارع تندوف، la poste، la grande poste، حنا تحت ديالها. الله يبارك. مرحبا بكم، السلعة والسومه وغادي كاع توليو. ان شاء الله. واش اسمه المحل؟ الله يحفظك. مطاحن ابو عصام، هذا المحل deux، عندنا واحد في المؤتمر الجديد وكاين هذا هنا. بالتوفيق. واه توابل الحاجة مغنيه. الله يعطيك الخير، بارك الله. توابل الحاجة مغنيه كما قال لك marque déposée. حنا شركه، ال produit تاعنا تصيبها كاع في الولايات. كاين هذيك présentoir هاك دور. شتها شت هذه. هذوك حنا نعمروهم. صح، الشركة تاعكم، بارك الله فيك. المهم خاوتي كيما راكم تشوفوا. واش؟ شريت هذون انا. شريت. اما هذا لا لا كلمنا. هضر شوية شبيب. Johnny singing goldies, goldies, Baba-lula, baby, what I say. Here come Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning all the nighttime into the day. Do the song about a sweet loving woman, do the song about the night. You do the walk. Do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Here come Johnny, gonna tell you the story. Hand me now my walking shoes. Here come Johnny with the power and the glory. Backbeat, the talking blues. He got the action, he got the motion. And the boy can play. A dedication, devotion, it's turning all the night time into the day. The song about a sweet little woman, they do the song about the night. Then they do the walk of life. Yeah, you do the walk of life. Baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Well, the boy can play. حاليا متواجدين حوالي بعد حوالي 5 كيلومتر على بلدية مغنية، وبالضبط حمام شيقر. عين كاينه عين هنا، عين حمام شيقر كيما راكم تشوفوا. ركنا هنا الدراجات تاعنا هاي، وال fourgon تاعنا راهو هنا، والدراجات راهم هنا. صح لا حميد وحباب ربي راهم déjà راهم يجروا للمياه. ها كبر راهم يا خويا. نكاميري شوية انني عاد ميت، نكاميري شوية يا خوتي، خلوني نروح نشرب يرحم والديكم، ادعيوا لنا ديروا لنا. هيا خلوني شوية ما تكملوش الماء، خلوني شوية نشرب، خلوني شوية ما خلوني يا وش هو؟ دوشوا معليش. شخصيا ماني هنا الحومه. قال لك كاين piscine. دوش كاين piscine داخل. كاين piscine وين؟ داخل الرياض. دبر راسكم معليش، حنا مازال حنا ساعة باش نقلعوا. الدورة الاولى دور. خلوني شوية ما نشرب يا خويا، على كملتوا لي كاع الماء. يا دريس ها مش بارد؟ قال لك القو مالح. الله غالب. كيما الحمام هذاك. رياض ما صورش طيحه. ها هو قبضتك فيديو حنبارطاجيها. بارطاجيت راحت. والله غير بهدلتك. والله دير la son، دير la son في الطريق. Power to the people and the beat. Some people are accused, some people are crime, some people get away with losing my rhyme. They don't like where I'm coming from, so they play dumb. Dumb diggity dumb diggity dumb. Well, I'm telling you what they do. Everybody plays a fool while a real keep cools in a pool. Heel got the finger on the war button. Talking loud, ain't saying nothing. TV got 'em bigger than life. All we need is a knife. Who the criminal? Blind, deaf, and dumb. Hard to see 'em coming, but they come. Here they come. Don't be dumb, diggity dumb. Holla, take it right back checks. Still they getting wrecked. Going for a nick neck up. Rolling in a blue and white gang. Ready to bang, biggity bang. Hang around the hanging rope. Nope, nope, nope. N-O-P-E. I ain't been it for the soap. Yeah. Never understood why the hood half a who's in the joint. Now they got me losing my point. Gotta have it going on. Born criminal, born. Take a piece of America back. But who had it first? Hear the Indian curse. Robbed and stole so many, so much it ain't funny. Now I got 'em face on money. Politicians passing up bill, paid in full. See no rockin' in the pocket, how they living. Making sure they locking us up. I got a feeling I'm. When it comes to something we say, what they don't like is a brother like me on the mic. In fact, to the gritty ain't none of us whack. Noriega head back. Jeffrey Dahmer enters the room without cuffs. How the hell did we get stuffed in the back of a cell on the aisle? Ain't it wild? What's criminal? Power to the people in the beats. Only if I had one more time to kick the rhythm and keep a ripping down the door. So the real criminals get exposed behind the closed doors in the suits that make and break the law. Looking for my own cause I had enough balls. I can't understand it, must been the crooked way they planned it. Police supposed to keep the peace, but I can't trust them, so I keep my peace. Loaded and cocked cause I don't miss the block. Talk about the ones who don't get chained to the rock. Those that got away with the dirt and the crime, while we go away for the neighborhood crime. Never liked what I saw in the law. Indiana trees hanging us instead of leaves. Yeah. We hanging from the rope. Yeah. By real criminals. They thinking of making the black switch. Replace the devil with a witch. Dirty. Reach up and reach, gotta reach. Power to the people in the beats. Yeah. Reach up and reach, gotta reach. Power to the people in the beats. Yeah. Reach up and reach, gotta reach. Power to the people in the beats. Yeah. Reach up and reach, gotta reach. Power to the people in the beats.